نتوما اللي راكم تضلوا تهضروا على المبومه المغرب ولا لا وهم طبعوا ما طبعوا، لا يردهم طبعوا، هما احرار، واش دخلنا فيهم؟ وعلاش ما درتوش هذا الشيء هذا كامل على اردوغان؟ اردوغان يا اخي هو ثاني مطبع، ونهار جا للجزائر حطيتوه فوق الريسان. اردوغان كي جا، انا اردوغان ماشي مطبع. ناصر من 75 كان هذاك الوقت بومدين الزعيم تاعكم كان عايش، على ما نحيتوش العلاقات مع مصر. انتم عندكم ال droit، هذاك كان كذا ما عندوش droit يهضر. هذه كانت مغنيه كانت تطبل بوتفليقه، لو كان لقيتو حفلة واحدة تاعي انا نطبل ولا الله يسهل عليهم. حنا من بكري، حنا يا اخي من بكري معروفين باللي حنا مع فلسطين، فلهذا حنا ما دخلنا لا في المروك لا في اللي يطبعوا معاهم، احرار يدبروا ريسانهم، لا في البوليزاريو لا في قدور مانيش عارفه منين جا، لا في عيسى لا في فاطمة الزهراء، اللي هادو ماشي جزائريين. حنا خلونا هنا، خلونا في مشاكلنا. علاش راكم قلبين علينا الدنيا دايرين لنا حكاية؟ يا اخي قلنا كل واحد حر في سياسته، كيما حنا ما نقبلوا حتى واحد يتدخل في سياستنا الداخلية، سياستنا حنا بلادنا حنا ما ندخلوش يا خويا. والبيزا والبوليزاريو عندهم جامعه الدول تاعهم اللي نهار كامل تبومبي في الدراهم من عند الجزائر، وكاين الامم المتحدة. وحنا واش دخلنا؟ حنا نريقلوا مشاكلنا، ولادنا اللي يموتوا كل يوم في البوطي، اللي راهي تطبق عليهم مقولة ان العدو امامكم والبحر من خلفكم، ولا العكس هو الصحيح. D'accord؟ حنا هاوليك واش حنا نشوفوا مشكلتنا تاع الدراهم اللي خرجوا من الجزائر وما على بالناش وين راحوا، الملايير تاع الدراهم اللي راحوا. D'accord؟ الشعب المواطن هو اللي راه يخلص مليون في جال هادي، اللي ما يلقاوش داير هادي يخلص مليون. انا راني رافده نمشي بزنقه ونوزع، هاك خويا ديرها باش ما تخلصش مليون.